يلا ما اروح اصطاد كده، اجيب لي اي حاجه كده اصطادها كده. يلا ما اروح اصطاد شويه كده، اجيب سمك كده عشان اكل بيه. حد يجي معايا منكم يا اطفال؟ يلا حد يجي معايا. اوبا ازحه قويه، وحد يعملها يا اطفال. ممكن اصطاد سمكه كده، اعملها كده اشويها كده واظبط بقى واكل بقى ومبسوط. يلا بسم الله، شيل كده الحاجه من على راسنا دي كده. يلا نعمل ايه؟ ايوه يلا بقى نبتدي بقى الصياده بقى. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب يا رب يكون حاجه كده، يا رب يا رب نجيب حاجه. الله في حاجه غريبه بتحصل ايه دلوقتي؟ في بص اوبا والبكره بتفك لوحدها. استني استني، انت رايحه فين؟ تعالي تعالي. ما شاء الله، ايش ايه ده؟ وانا اصطدت ايه؟ ده انا اصطدت حاجه غريبه قوي يا جماعه، المفروض ما تبقاش في الميه، حاجه غريبه حتى مش عايز افك. نرميها بقى وخلاص ونشوف حاجه تانية ان شاء الله، يا رب كده يرزقنا بحاجه حلوه. يلا طبنا ايه المره دي يا هل ترى؟ انتوا معايا اطفال؟ خلوا بالكم، شوفوا احنا بنصطاد حاجات غريبه من البحر، حاجه غريبه. يا نهار ابيض، كل شويه اصطاد حاجه غريبه. ايه ده؟ انا هجيب كده وارمي على البره ولا ايه؟ يلا نصطاد تاني نشوف. ما شاء الله سمكه، سمكه زغنطوطه حلوه يا اطفال. الله، يا ترى دي بتتاكل بقى ولا بيتعمل فيها ايه؟ ده باين عليها لعبه. يلا يلا، حاجه غريبه بتحصل والله في الميه دي. يلا هنصطاد تاني، نحطها بس كده سمكه واحده بس، دي مش بتتاكل. يلا نجري وخلاص نروح نتبسط بقى، ندخل بقى المطبخ كده نعملها ونبقى فرحانين بقى. نجيب كده طاسه، ايوه، ونحطها بقى كده بس بدون زيت كده، ما ينفعش. يلا ها، المهم ان هي تطلع اي حاجه ناكلها، واضح ان هي بلاستيك. يلا هنقلبها هنا في النار ونطلع كده. الله، شايفين بقت عامله ازاي السمكه يا اولاد؟ ما شاء الله، على فكره ده مش سحر، دي حقيقه. يلا نجيب بقى الطبق كده واروح اجري بقى، ايه اطلع بقى اروح اوديها للبسه الصغنطوطه. كلي يا حبيبه قلبي، يلا يلا هم، يلا يلا هم، الف هنا حبيبه قلبي. يلا اكل معاكي، شوفي شوفي يا حبايب قلبي، خدتها لوحدها ازاي بعد كل التعب ده كله في الميه واصطاد واجيب، وفي الاخر هي تاكلها لوحدها. يلا بالهنا والشفا بقى.